وبركاته أصدقائي، كيفكم؟ بخير إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم جايب لكم مقطع كوميدي إن شاء الله. تفعل لايك واشترك بالقناة وفعل جرس التنبيهات ليصلك كل جديد على قناة إبداع خولان. تحياتي. هربنا من المدرسة. لا يا رب الله هربنا. جديد. بابا قال شدي لي واحد جديد. هلا شدي لك شي بالحق. يعني كتاب قام ما يكتب بهلان بهلان مش حقهم هذه حقهم هذه حقها هذا علم بس حبيه هم خبيه هذا خبيه بعد ألف ألف هذا مش ألف هذا ألف ألف لا ألف أو أنا شكتب لك حروفه وأنت احفظهم. وي هدي ألف تاء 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 جيم. كمان ده احفظهم تمام. يا شهد الغواقة أنا وياك ندور احفظهم. هلا بدي احفظهم. يلا بدي احفظهم. يلا انا ايش تولي؟ يلا ست حليف هدانا ما يحطه عشان أهزم أخي. حطه منيح أخي ذاكر عقلي. أنا بفهم والله بفهم. يلا يلا كمل. بعدين ثور خلاص ينتري واحد. أنا حاسب ايوه تحبني؟ الله
ايه هي الله